عملوا خدمة مزيانه على الاخر، حطوا تونس في بقعة استراتيجية على ضفاف البحر الابيض المتوسط في شمال افريقيا. جماعة التاريخ عملوا خدمة مش عملوا فيلم باش يحركونا مع الرومان باش نخسر ال contrat. لا لا ما تحرقش الحكاية، خلينا ترجع باش يستعملونا الفرنسيس وباش نسلكوها من عندهم. باش نسلكوها معناها c'est pas bien باش نسلكوها، مش بالرسمي هكا ولا؟ اي باش نسلكوها. حاسيلو الشعب donc لازم يكون متثقف، لازم يكون واعي، واحنا العقلية، انا العقلية، انتم العقلية، اعطوني ايش عندكم. باهي انا نتصور لازم نخليو البحورات نتاعنا مزيانين والبيئة en général نتلاهو بها بالكدا بالكدا puisque موقع استراتيجي. عندك حاجة اخرى؟ ونتلاهو زاد بالنباتات وكل شيء على خاطر après tout يقعدوا كائنات حيه. بربي تنجم تكبر شوية، راهو الكائنات الحية صغير. لا علينا، شكون عنده حاجة اخرى؟ الشراب. كيفاش الشراب؟ مش قلتوا دولة إسلامية؟ لا دولة مدنية، شو تكفر ربي أما مسلم، فهمتها؟ وزيد فهمها أنت، شو دولة مدنية دينها الإسلام، مش دولة إسلامية، هكا ولا فهمتي ولا؟ donc امشي هيا، هذا فهمها، وأنت فهمتها؟ فهمتها. voilà، باهي اسمع نفسك فازة. هيا. باهي، هاك باش نعمل حاجة واحدة، ما فاتكوش بها. يا اخي كنا بين صار علينا هاي. لا عاد والله استنى استنى استنى، ماهيش نبين صفر، واحدة ألمانية. محلية محلية والله محلية، نروح بوديهم الشيء تفرج فين وهكا غرب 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 بيضة غرب خمسة وخميس محليهم والله. لحم الخنزير، لحم الخنزير محرم. اسمعني يعني شوف، تحب تفهمني من الدين الاسلامي الكل كان لحم الخنزير بركة حرام؟ شو الاستراتيجي نتاعنا؟ نسكروا كل يوم الا نهار الجمعة ما نبيعوش الا شهر رمضان. رد بالك تعزو، رد بالك راك فطار ومسلم حشمه معناها قدام المسلمين، فهمني؟ ما فهمتش يا اخي، تخممش 11 شهر وتجي في شهر سيدي رمضان وتحب ترقع اللي عملته عام كامل. سكر فمك. اسمعني شو معنا 11 شهر نخمجوها ونهلكوها ونشوف في رمضان نصمو سيدي رمضان، حتى حد ما يفرق مع سيدي رمضان، ونمشي معاكم لابعد. السرقة والزنا نجموا نعملوها حرام اما ان شاء الله. باهي كي جبتوا على حكاية الشراب، النساء يشربوا. ايه فين تسخير روحك؟ اوي بس فرقت. سامحني؟ ايه نحكي معاك، ايه وين تسخير روحك؟ يا بنتي شبيك؟ ريت الراجل عنده الحق يعملها من الكل، يسكر، يخرج، يصوحب، يزنى، حاسيره يعملها من الكل، ريت المراة تجرب تعمل الربع هذا كله، برجع ليا الطفلة ما تصلحش بيني وبينك، تسميها عنها عاهره. اقسم بالله مش تجنوني، يا اخي مش قلتوا الشراب ما يسالش؟ بالضبط. ضم فمك. الراجل عنده الحق يصوحب برشا بنات، علاش؟ على خاطر راجل، امشي لي دق عليها واحد اثنين، والبنات ما عندها حق تعمل حتى شيء، واحنا رجال نعملوا اللي نحبوا، قال علاش؟ على خاطرنا رجال. باهي ربي يسامحوني، كي الرجال يحبوا يصوحبوا برشا بنات والبنات ما يصوحبوا حتى راجل، انتم شنو باش تصوحبوا الولاد؟ لا شنو هذا؟ لا ما عادش فيها خدمة ولا تطيح خدمة ولا تيخ شنو ولا يا اخي شنو باش كنكفروا حالك معاك ما عادش خادم. لا نحن نساء وندافعوا على الحكايات هذوما، ومن حقنا ان تكون فما مساواة بين المراة والراجل كيفنا كيفهم، ما يجيش هذا مش معقول، ونطالبوا انه بالضبط. نساء الطالب هكا قيد عندك، نساء الطالب j'aime ال profil نتاعك j'aime على الاخر، اقعدوا ديما طالبوا هكاك كهو. ريتو الشعب هذا منافق كافر مسلم يفهم في الدنيا الكل، اما محلاه انا نحبه يا اخوي، وتو تشوفوا ايش باش يعمل انت. باهي normalement كملنا، تعطينا تلخيص على كل شيء. الراجل يسكر برشا، يعمل الحرام الكل، الا الحام الخنزير، لا النساء ما عندهم الحق في حتى شيء، والله حتى شيء، sinon راهم ما يصلحوش، المثلية الجنسية بين الولاد، لا كلشي lesbiennes. استنى قلت lesbiennes؟ ها؟ نحب lesbiennes، شو مثليين جنسيين لا، اما lesbiennes يسخنوا كل شيء micro-ondes، نحب lesbiennes. j'aime. كهو. يا جماعة ما تحبوش على réunion اخرى لازم نثبتوا فيها امورنا، نعمل quelques rectifications. اي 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 ان شاء الله. اسمع عندي لكم slogan مزيان، تحيا تونس.